الكلام كومونس ابا ندوبلو طو خرجو لافا قاس كي دايره في لافا الغيبار وما جناح ربعه عرفنا الموفمون صغار فريستايلينا فاصلا كورا ولا كوبا. يا الدراري تيتوريال جديده غنشوفو فيها سيستيم ديكسبلوطاسيون لينكس. يعني هاد السيستيم عارفين انه كاين الويندوز وكاين لينكس كاين الماك او اس. حنا غنشوفو لينكس كيمتاز بالحمايه ديالو ديال لي دوني، يعني كيستعملو كتلقى تستعملو لي بنك و لي سوسيتي. هذا هو بحال هو كتعرفوا نتوما كاين الويندوز وكاين هذا سيستم ديكسبلوطاسيون نظام التشغيل، يعني كتخدم به لي نافيغاتور اي حاجه. كاين باش كيمتاز لينكس كيمتاز انه ماشي بحال الويندوز كتبقى تستعمل لا سوري باش تكري لي فيشي ولا شي لعيبه. هو لا، هو كتستعمل لي كونسول، كتستعمل لي كوموند في لا كونسول، مش في شي كونسول لا تيرمينال. تيرمينال هي نتوما اش غتحتاجوا غتانستاليو لينكس في بيسي ديالكم. باش انستالي ديريكت يا غادي تانستالي اون ماشين فيرتوال ومن بعد تانستالي فيها تخدم فيها النظام ديال لينكس، اي نظام اوبونتو كالي لينكس. ايوا المهم اي واحد خدام، المهم هو تكون فيه هاد التيرمينال. هاي تلقاو التيرمينال، تبارك على التيرمينال. كيما شفتوا هذه هي التيرمينال. هنا فين غنبداو نكتبوا لي كوموند ديالنا. هذه هي التيرمينال، يعني هنا نبداو نكتبوا كلشي، غنبداو نكتبوا دي كوموند خصكم تعقلوا عليهم وما نستعملوا باش كريو دي فيشي، نكتبوا في دي فيشي، نكريو دي ريبيرطوار، نديرو بزاف د الحوايج، افيشي ونسبريمي ونديرو بزاف د الحوايج سيرفمون افيك لو كلافي نكتبوا لي كوموند. المهم هنا شنو عندنا كتلقاو هنا كتلقاو السميه ديال داك السيستم اللي انستاليتو، وهنا كتلقاو التيلد. هذه كتعني انكم مزوج. شنو هو كتشوفوا الروت هو المستخدم يعني رئيسي، يعني هو اللي عنده الاحقيه باش يدخل كاع لي فيشي لي دون. داكشي علاش كيمتاز هذا لينكس انه كاين دو كاين زوج وكاين لوتيليزاتور. دابا الزوج عنده الاحقيه يدير اي حاجه، اما لوتيليزاتور كيدير شي حوايج، تقدر شي حوايج ما يقدرش يبدل فيهم ولا شي لعيبه. المهم نشوفوا عندنا هنا بحال في الويندوز عندك الديسك دور، عندك فيه لي دوسي. غنشوفوا دابا حنا اول كوموند غتكون عندنا هي اليس، هي ليست. يعني في الاول بلاتي نشرح لكم شنو هو السانتاكس، شنو ديال الكوموند. كتكتب كاين الاسماء ديال لي كوموند، من بعد كاين دي بارامتر، ومن بعد عاد باش تقدر تزيد واحد النو ديال واحد بحال فاريابل مثلا، يقدر يكون مع الخطات كاين مع الخطات لا، على حسب. حنا نشوف اول كوموند هي اليس، كتكتبو كدير انتر. كيما شفتوا كتبنا افيشي لي دي دوسي. هادو هما الدوسي اللي عندي انا في السيستم. عندي هادو ميوزيك خاويين فيديو كتلقاهم خاويين. عندي ديسكتوب هو اللي كيكون عندكم في هو البيرو. هو هاد الصفحه هذه هي بيرو، في هاد الهوم وفي هاد يعني اليس. لكن باش كتبنا اليس ولكن بلا لا بارامتر بلا والو. كاين تقدر دير اليس بزائد لي بارامتر. كدير اليس كيفاش كدير البارامتر، كدير بهاد التيغي ومن بعد كاين بزاف. كاين مثلا ال هادي شنو كتبين لك كاع لي زانفورماسيون على هادوك لي دوسي. هنا ملي درت اليس بينات ليا غير هاد لي ريبيرطوار. ملي درت اليس زائد البارامتر عطاتنا السميات ديالهم يبدا تصايبو و لي دغوا داكسي من بعد تشوفهم. هادو ملي قلت لك واش اللي قلت لك عند الحق ليوتيزاتور يبدل فيهم ولا يقرا فيهم ولا يسبريميهم، هما لي دغوا كتشوف كل دوسي شنو عندهم. ماشي مهم دابا. المهم كاينين عاوتاني اليس كاين مثلا هاد كتبين لك تو لي فيشي حتى هاد واحد الفيشي شتي بينات لي هذوك لي فيشي اللي عندنا هنا بينات لي واحد الفيشي واحد اخرين. هاد لي فيشي هما واحد الفيشي كاشي عندهم علاقه بالسيستم.
ونوع المهم الا بغيتو الا كتبتو نفسي بغيتو ترجعو من الزيرو كديرها كلير. المهم شنا اليس تقدر دير حدا واحد كدير اليس تقدر مثلا هذا افيشي ليه انا بغيت نافيشي ليه في الداخل ديال هذا الريبرتوار معين بغيت نشوف شنو فيه غنديرو اليس وسميت الريبرتوار مثلا ديسكتوب كما شفتوا جان انه كاين الهوم ويرلس كاين هما ويرلس والهوم ويرلس كاين هما اللي كاينين فيه وغندير اليس نقدر نستعمل هذاك لي بارامتر ندير ال وندير نيت على ديسكتوب شي عرفتي شي الهوم ويرلس ولي يعني لي زانفورماسيون ديال كما شفتوا هادو هما طو ديال اليس. وحنايا دابا فين كاين حنايا كاينين في التيلد يعني في الفيشي روت يعني في الاب يعني هنا هاد الفيشي الاولاني يعني حنا في الراس وهاد الراس فيه هادو كاملين. دابا حنا راه ما دخلنا لا ديسكتوب لا والو حنا عشنا شنو كاين في الديسكتوب بحال نتايا واقف في الزنقه وشفتي الدار داركم فيها من بعيد ويبان بالك الشرجام وبالك داكشي باقي دابا الدار راه فيها بيت نعاس وبها الكوزينه وكاين نتا برا كتشوف هاد الدار. دابا دخلنا شفنا شنو كاين فيها هذا مثال وكاينين بزاف ديال البارامتر كاين هادي لي شنا هادي هكا واش كاين بزاف المهم نشرحو غير الاساس. دابا غندوزو واحد الكوموند اخرى اللي هي سميتها اس تي. هاد الاس تي الا كتسمح لينا نبداو ندخلو دابا درنا اليس دابا انا غنبغي ندير مثلا ديسكتوب بغيت نولي في الديسكتوب انا في برا الدار انا بغيت ندخل للديسكتوب شنو غندير عندي سي دي سي دي وفين بغيت ندخل عندي ديسكتوب دابا دخلت الديسكتوب. دابا شتي ما بقاتش هذيك العلامه ديال التيلد ولا الديسكتوب دابا راه دخلنا الديسكتوب. دابا غندير اليس صافي دغيا بدا كيافيش لينا ما بقيناش بحال قبيله كنكتبوا اليس ديسكتوب هذيك بحال من برا وكتقول لي نشوف. دابا نتايا دخلتي وكتشوف لا من برا هذيك درنا اليس ديسكتوب وعطانا شنو نتيجه. دابا ولينا نديروها اليس عن طريق اس تي يعني هذه اس تي اللي كتعاون. دابا مثلا غنبغي ندير انا اس دي نمشي لهاد شي حاجه مثلا هاد فيديوز شي ما خلانيش علاش حيت انايا كان في الدار هذا كاين انا في الديسكتوب ممكنش ديريكت نمشي انايا الفيديو خصني نخرج من الديسكتوب عاد باش ندخل للفيديو. كيفاش غنديروا هادشي كنديروا عن طريق واحد العلامه واحد دو بوين هاد اذا كانت بوين وحده كتعني اس تي فين انا بوين كتعني انا فين اذا دو بوين رجع لي للبا يعني الاب رجعني فين كنت الاصل. الا درت هكا انا قلت ليه خليني فين انا الا درت اس تي جوج نقطات غنقول ليه ردني فين كنت ردني للتيلد دابا رجعت للزيرو. ولا درت مثلا دابا غندير اس تي تبقى تستعملها هكا اس تي فيديو دخلني ليه يسبا راه غلطت انا في الاسم هذه ما نكتبهاش بحال هكا. مثلا غندير دوكيمون حيت هذاك في ديك العلامه انا كنت فيه انا دخلت ليه. الا بغيت دابا عاوتاني نخرج غندير جوج نقطات وغيردني الاصل ديالي شو مفهوم. دابا غندير اليس ندير مثلا سي دي وندير اليس صافي افيشي لي شنو فيه ما فيه حتى شي حاجه. درت اليس اذا راه ما دخلت دابا للدوكيمون ما فيه حتى شي لعبه. دابا غندير اليس مثلا افيشي لي هذوك اللي مخفيه راه فيه والو. غندير ال طوطال زيرو ما فيه حتى شي حاجه خاوي. دابا انا في دوكيمون باش غنرجع نقدر مثلا انا نبغي نمشي دابا لديك الديسكتوب نقدر ندير ديك السي دي ونرجع للاصل
وعاد باش ندوز ليه نقدر نديرها في خطوه واحده، ندير اس دي سي دي عفوا، وندير دوك جوج نقطات وندير واحد سلاش، وعاد شي غنشوفوه في الفيديو الجاي باش ما يجيش الفيديو طويل. المهم مفهوم تكونوا فهمتوا هاد اليس و سي دي. اليس كتافيشي لينا، السي دي كتبدا تدخل تنقل لي بين، كنبداو نتنقل. يعني هذا هو الدور ديال هاد الجوج مثلا. هادي ساهله، دات كتكتب دات كيعطيك الدار ديال اليوم، ماشي شي حاجه. كال كتعطيك كالندري كتكتبها كتقول لك الى نهار جاي. ساهله ماشي غير مهم. المهم ديالنا هو نعرفوا كيفاش نتنقلوا ما بين لي دوسيي، وكيفاش غنشوفوا شي حوايج اخرى. كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. الى الفيديو الجاي.